سعاد، لا تخلي أي شيء يوقف بطريقك ويأخرك عن تحقيق حلمك. الله يخليك يا حبيبتي. عودة شو يقوم؟ هب بياض كل شيء ماكو بعد. كل شيء ما أتمنى بحياتي غير إنه الله يحقق لك حلمك. يلا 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 قوم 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 قوم.